أهلا بكم متابعينا الأعزاء في حلقة لطيفة بلطافة المخلوق الذي سنتكلم عنه اليوم. معكم أنا سامر يونس. القطة. يلجأ الكثيرون إلى تربية الحيوانات الأليفة في المنزل، وخاصة القطط، دونا عن غيرها لما تتمتع به من قرب من الإنسان ولطافة العشرة، فهي ودودة للغاية وغير مؤذية. لذلك دعونا نتعرف أكثر على هذا المخلوق اللطيف. تتعدد الأمور الواجب أخذها بعين الاعتبار عند تربية القطط في البيت، من تغذية ومسكن وتعامل، كي لا تواجه أي صعوبات قد تعرض القطة أو سكان المنزل للأذى. وإليك أهم النصائح. بداية وقبل كل شيء، إن كنت ترغب في تربية قطة في المنزل، عليك الأخذ بعين الاعتبار عمرها، إذ ينصح إحضارها بعد مرحلة الفطام بالكامل، والتي تدوم في معظم الأحيان من 8 إلى 10 أسابيع، وعدم أخذ القط المراد تبنيه من أمه قبل أن تنهي إرضاعه، لأن القطط في هذا السن تستمد الغذاء والرعاية الصحية اللازمة من أمها. والجدير بالذكر أن الحمل يستغرق وسطيا 65 يوما. أما طعامها فينصح باعتماد الأغذية المعلبة وتقديمها للقطط، وتجنب تقديم الطعام المهروس لها. ومن الممكن أيضا تقديم بعض الوجبات المنزلية المعدة للقطط، ولكن مع ضرورة معرفة كل نوع منها ماذا يفضل، إذ إن طعامك لا يناسب بعض القطط، لا سيما الحليب ومشتقاته، فالقطة البالغة غالبا لديها حساسية من مادة اللاكتوز، حيث يمكن تقديم اللحوم الحمراء، ولكن لابد أن يتم طهيها بشكل كامل، أو على الأقل يتم سلقها. وأيضا الكبدة واللحوم البيضاء تعتبر من أنواع الطعام التي تفضلها القطط، فهي غنية بالبروتين والفيتامينات والمعادن الأساسية. ويمكن أن يتم تقديم بعض أنواع الفاكهة والخضروات للقطط، مثل الشمام والسبانخ والموز. وكلما اعتادت القطط على تناول هذا الطعام منذ صغرها، فإن ذلك سوف يكون أفضل بالنسبة لها حتى تعتاد على تناول هذا الطعام. والسؤال المعتاد دائما هو: كم تعيش القطط، وبالأخص المنزلية؟ في العادة فإن القطط المنزلية تعيش ما يقرب من 30 عاما تقريبا كحد أقصى، ولكنها قد تعيش لمدة 15 عاما في بعض الأوقات، نظرا لأنها قد تتعرض لبعض الأمراض. تفضل بعض القطط النوم في الأماكن المرتفعة، وبشكل عام تحب المكان الدافئ، لذلك يفضل تغطية منزلها بالصوف أو وضع وسادة في داخله، ولا ينصح بغسل وسائد القطة باستمرار، إذ تتعلق القطط برائحتها وتفضل وجودها في مكان نومها. ولا بد من فصل مكان النوم عن مكان قضاء الحاجة، إذ لا تفضل القطط النوم بالقرب من مكان قضاء حاجتها. غالبا ما يقلق من ينوي تربية القطط في المنزل عندما يتعلق الأمر بالنظافة وقضاء الحاجة. يمكنك تجهيز مكان مناسب لها بعيدا عن أنظار سكان المنزل، ثم عليك تعريف القط عليه من خلال وضعه فيه ومعرفة فيما إذا كان القط يشعر بالراحة. ولا بد من اختيار الرمل المناسب لوضعه في حيز قضاء الحاجة، فهناك العديد من أنواع الرمل المتوفرة، كالورق المعاد تدويره، ورمل السيليكا، والرمال الطينية، مع الانتباه إلى رائحة الرمل، فقد لا يفضل قطك أنواع الرمل المعطرة. من الممكن أن يقضي القط حاجته أكثر من مرتين في اليوم، في حين أن المعدل الطبيعي مرتين في اليوم الواحد. ونعرف أن القط يحتاج لقضاء حاجته إن كان يقوم بحركة على السجادة أو الأرض تشبه الحفر في رمل الفضلات، أو إن جلس في وضع القرفصاء. ينصح أن تحمم القط مرة واحدة كل 4 إلى 6 أسابيع، وتجنب دخول الماء في أذن القط، إذ قد يتسبب ذلك بموت قطك على الفور. إذا قررت تربية قط في المنزل، فإنه لديه الكثير من الأصوات التي يستخدمها من أجل التواصل، والتي تكون على شكل الخرخرة والتكرير والهسهسة والزمجرة وغيرهم من أشكال المواء الخاص بصوتها عموما. ولغة الجسد وتحريك الأذنين والكفين كلها تشير إلى حالة القط المزاجية في ذلك الوقت. من الضروري التعرف على كافة هذه الحركات التي تشير بها لتعرف ما إذا كان في حالة سلام أو عدوانية، حتى تتمكن من التعامل الصحيح معها. جميع أنواع القطط لديها القدرة على النوم لفترات طويلة، حيث تفضل النوم لمدة 12 ساعة يوميا. تختلف أنواع القطط على حسب طبيعة المناخ التي تفضل التواجد به،
إذا كنت تفضل تربية القطط الأليفة، فمن الأفضل التعرف على كافة أنواع القطط وصفاتها حتى تستطيع التعامل معها وتربيتها. وأبرز أنواع القطط المعروفة هي القط الشيرازي والسيامي والفرعوني وقط راغدول وماين كوين، والقط البريطاني قصير الشعر، والقط البنغالي، والذي يعتبر من أغلى أنواع القطط. تشمل الأمراض التي تصيب القطط المنزلية الالتهابات الحادة والأمراض الطفيلية والإصابات والأمراض المزمنة مثل اعتلال الكلى وأمراض الغدة الدرقية والتهاب المفاصل. وأصبحت التطعيمات للعديد من الأمراض المعدية والعلاجات للقضاء على الطفيليات مثل الديدان والبراغيث متاحة ومتوفرة. وهناك أمراض تنتقل من القطط إلى الإنسان في بعض الحالات، حيث لا تظهر على القطط أي أعراض للمرض، ومع ذلك يمكن أن يظهر المرض نفسه في الإنسان. وتعتمد احتمالية إصابة الشخص بالمرض على العمر والحالة المناعية للشخص. وتشمل بعض أنواع العدوى الأكثر إثارة للقلق السالمونيلا وداء خدش القطط وداء المقوسات. تشتهر القطط بقضاء وقت طويل في لعق فرائها للحفاظ على نظافته. يحتوي لسان القطط على أشواك متجهة للخلف يبلغ طولها نحو 500 ميكرومتر، تسمى الحليمات اللسانية، وتحتوي على مادة الكيراتين مما يجعلها خشنة، لذلك تعمل الحليمات مثل فرشاة الشعر. تقوم بعض القطط خاصة القطط طويلة الشعر بإخراج كرات الشعر من الفراء كانت قد تجمعت في بطونها من التنظيف. عادة ما تخرج كتل الفراء هذه على شكل فضلات يتراوح طولها من 2 إلى 3 سنتيمتر. يمكن الحد من كرات الشعر عن طريق العلاجات التي تسهل إزالة الشعر من خلال القناة الهضمية، بالإضافة إلى التسريح المنتظم للفراء بمشط أو فرشاة خشنة. تعتبر القطط في الإسلام حيوانات طاهرة، ووردت أحاديث من السنة النبوية التي تدل على طهارتها وجواز اقتنائها وتربيتها. كما تعتبر القطط حيوانات محببة إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكان يسميها من الطوافين والطوافات في البيوت، وكان يتوضأ من الماء الذي شربت منه القطة واعتبره طاهرا. وكني أحد الصحابة بأبي هريرة اقتباسا من لفظ الهر بسبب تعلقه الشديد بهذا الحيوان. وعلى عكس الكلاب، فإن الشرع الإسلامي أجاز بدخول القطط للمنازل والبيوت والمساجد، وذلك لطهارتها. روي عن أنس بن مالك في صحيح البخاري: خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أرض بالمدينة يقال لها بطحان، فقال: يا أنس اسكب لي وضوءا، فسكبت له، فلما قضى حاجته أقبل إلى الإناء وقد أتى هر فولغ في الإناء، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم وقفة حتى شرب الهر ثم توضأ، فذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم أمر الهر، فقال: يا أنس إن الهر من متاع البيت، لن يقذر شيئا ولن ينجسه. فأباح الإسلام تربية القطط واقتنائها، وحث على الرحمة في معاملتها، وتوعد بالنار من قام بإيذائها وتعذيبها وقتلها وحبسها من غير طعام أو شراب، وذلك لما ذكر في صحيح مسلم. روي عن عبد الله بن عمر بن الخطاب في صحيح مسلم: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت، فدخلت فيها النار، لا هي أطعمتها وسقتها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. أعزائنا المتابعين، نرجو أن تكونوا قد استمتعتم واستفدتم مما قدمناه لكم. كنت معكم أنا سامر يونس. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.